لو في يوم نزلت حبيت تشتري شوية فاكهة، ولما دخلت السوق لقيت بياع قاعد يتخانق مع الزباين، أو عمال يشدهم بالعافية عشان يتفرجوا على الفاكهة، أو حتى واقف مع كل واحد عمال يجادله عشان يقنعه بالفاكهة بتاعته غصب عنه، وبعدها بكام متر لقيت بياع تاني عرض بتاعته بشكل منظم، بضاعة نظيفة وزي الفل من غير ما يقول أي حاجة للزباين اللي رايحة واللي جاية. يا ترى هتروح تشتري من مين؟ أكيد طبعا مش محتاجة كلام، هتروح للبياع التاني. اللي بينطبق على الفاكهة دي هو نفسه اللي بينطبق على الأفكار. لو أخدت لك لفة كده على أي موقع من مواقع التواصل الاجتماعي هتلاقي الناس ماسكة في خناق بعضها، وكل واحد عمال يقنع التاني بالذوق وبالعافية إنه يقتنع بفكرته. الكلام ده بيحصل كل يوم وكل ساعة وكل لحظة. طب تعالى بقى أقول لك مفاجأة، محدش بيقتنع. افتكر كده امتى آخر مرة شفت اتنين قعدوا يتجادلوا في كومنتات على أي بوست وواحد منهم خرج من المناقشة مقتنع؟ انسى. ده لأن الإنسان متبرمج إنه لما يدخل أي جدال أو مناقشة أو مناظرة أو يواجه أي حد معترض على كلامه بيتخذ وضع دفاعي، واهتمامه كله بيتحول إنه يخرج من المناقشة دي منتصر، بغض النظر بقى هو صح ولا لأ. صدقني كلنا متبرمجين على كده ولا أستثني أحدا. حد يقول لي طب أنا شفت بوست فيه كلام غلط جدا، إزاي أعترض عليه أو أقنع صاحبه إن كلامه غلط؟ بص يا صاحبي، لو عندك رأي أو فكرة شايف إنها كويسة فأنت مش محتاج تقنع حد بيها. كل اللي أنت محتاجه هو إنك تعرضها بشكل نظيف. اعرضها فقط وسيب الناس تشوفها، وما تنجرش لأي جدال، اللهم إلا لو هتجاوب على استفسار أو توضح نقطة غامضة، بس كده. في سوق الأفكار البقاء للأصلح، وما يغركش كترة الباطل اللي موجود في السوق ده، وما يحبطكش السخرية أو التندر على أفكارك لأنها مختلفة. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. يعني لما الدنيا تمطر الزبد والرغوة هتروح وهيتبقى المية النافعة في الأرض تسقي الزرع. ده حتى أعظم بضاعة في الدنيا الإسلام ربنا قال عنه وما عليك إلا البلاغ. اعرض البضاعة فقط، لأن الأفكار الجيدة بتفرض نفسها بنفسها، مش محتاجة تطارد واحد واحد تقنعه بالعافية. لو صاحب الأفكار الفاسدة قدر يجذب الناس ليه فده ممكن لأنه عرض أفكاره بشكل جذاب. لو عايز تنافسه اعرض أفكارك جنبه بشكل أفضل منه، مش تروح تشد الناس بالعافية يشتروا أفكارك. لو عجبك الفيديو ده اعمل منشن لصاحبك اللي غاوي يتخانق مع الزباين.